تحياتي، اهلا وسهلا. حضرتكم وعيت نحضركم الزيت المغشوش. واحد السيد عنده محل كيبيع ويشري في التجاره ديال المواد الطبيعيه، الزيت، العسل، وسير كمل الزنجبيل الى اخره. هاد السيد هذا تاجر ولكن ما كيعرفش يقلب المواد. كما سبق ان الزيت كيخصك تقلبها وتكون ولد الفلاحه باش تعرفها، ولا تكون عندك درايه بالمجال باش ما تحشالكش وتشري شي حاجه ماشي هي هذيك. هاد السيد هذا قبل ما كيدير كيجيب الشونتيو اللي عنده، كيشد مثلا 2 البياده ولا 3 ولا واحد الشونتيو من كل واحد جا لعنده، وكيقول له حتى نشوف. وكنمشيو كنقلبوها له. ملي قلبنا له هاد الزيت هادي قال لي غاجي يقلب لنا، شوف لنا هاد البيعه والشريه. كنقلبوا 3 ديال الانواع ديال الزيت، وحده مخلطه، هو راه عنده بزاف تما ديال لي شونتيو، لقينا وحده مخلطه طاولوا 10 يطرو بعدا راه محطوطه تما ومخلطه بطرافيكيا بشي برودوي. هذاك البرودوي اللي مشهور كيديروه، ما كيديروه مع الفيتور. والزيت الثانيه انا غادي نقول لكم كيفاش، غير صبر ما تقلقش. والزيت الثانيه لقيناها ديال اسبانيا، ديال الشجر ديال اسبانيا. هذوك كيكونوا واكلين الفيتامينات وكيكونوا الناس غير مزربين بهم، ومن بعد كيجي كيعصر مثلا كتعطيه ديك 2 طون ولا 3 طون ولا، وكيبيعوه. ولا كاين اللي كيكون فيرما، فهمت؟ هذيك راه حنا سبق الذكر ديالها وذكرناها وغادي نعاودها لكم حتى دابا. وكاينه الزيت البلديه اللي هي ديال الشجر ديال الجدود، داك الشجر القديم اللي ماجي قديم، ماجين كيتنقلوا الغرسه ديالو. فهذا الموضوع هذا كنعاودوه علاش؟ راه ماشي صحابك، لان راني انا الزيت كنعرف نشريها، بصح انت غادي يضحكوا عليك. استفد من المعلومه وديرها عندك بالستيلو والورقه، قيدها عندك، لان هذه الاستهلاك اليومي باش نقضيو على بحال هاد الشناقه، هاد المجرمين هادو اللي جالسين كيخلطوا، فهمت؟ راه تابعينهم مثلا المؤسسات اللي معنيه بهذا الشيء، راه تابعاهم. ولكن شحال يقدها؟ وحتى انت خصك تكون عندك الحس ديال الاستهلاك. راه ماشي غير الناس اللي الجمعيه ديال حمايه المستهلك ولا الناس اللي مكلفين بالمستهلك، لا، حتى انت يكون عندك الحس. ما يمكنش انت ماشي دافع راسك الهاويه وواحد ماشي يجي ينقذك، كيفاش عامله حتى تقول له راه اش وقع لي وتولي انت ما تفيقش بها كاع. المهم كاين واحد المعلومات عطيتهم لكم في الفيديوهات اللي فات وغادي نزيد نعاود لكم. شوف الزيت الا كانت فيها الريحه غير شويه ديال الفيتور وما تشريهاش، الزيت غير تشم فيها الريحه زايده، اي ريحه باش نسهل عليك، اي ريحه في ديك الزيت زايده غير نغزه، لان الزيت ما فيهاش الريحه، كتكون فيها الريحه ديال الورق. الزيت الا كانت فيها الريحه ديال الورق ما تخافش منه. كاين النوع ديال الورق ولكن ما تكونش فيها واحد الريحه غالبا، لان كيدير له واحد البرودوي كتكون الكرطه ديالو. ملي تذوق خرج على نيفك غادي تفهم. والنيف ديالك الا كنت ما كتكميش والاخر كنت عافاك الله من هذا التدخين، الا كان النيف ديالك سليم غادي تستطيع تميز بان كاين تما الروايح بزاف مختلفه، مفهوم؟ الا ميزت بان الريحه كاينه مختلفه فهذيك الزيت بعد التاسع ولا الديترو، سمحوا لي، ولا الديترو وعاود رجع وعاد شري من السيد، فهمت؟ الزيت راه ما فيهاش الكونفيونس، واخا الديترو ما تثقش في نفس الوقت باش نكونوا واضحين. فملي كتخرج على النيف ديالك واحد الكرطه، واحد الريحه ديال بحال الفيتور قوي شويه، ما تشريش هذيك من طرافيكيه. الزيت الثانيه كتلقاها حلوه ولكن الريحه ديالها ما كايناش، ولا كتلقاها حلوه والريحه ديالها طالعه، هذيك ما تشريهاش نهائيا. والزيت اللي حايله الريحه ديالها قويه في اطار الزيت، ما كتخرجناش تكون فيها الريحه ديال الفيتور ولا يقول لك حايله ديال العام اللي فات، لا، كتكون حايله الريحه ديالها، ولكن في الريحه ديال الزيت، من الريحه ديال الزيت نفسها كتكون نغزت غير شويه وهي حايله، فهمت؟ وكتكون دايره بحال العسل، حلوه ناضيه، هذه الفري. ولكن الا كانت فيها غير شويه ديال الريحه اعطي التاسع. الزيت ديال اسبانيا، ديال الشجر ديال اسبانيا، وهذاك الشجر اللي مهجن ودغيا كيمشي ما كيطولش بزاف، كيعقر بكري على 10 سنين 15 عام. فهذيك النوع ديال الزيت ماشي ما مزياناش، زوينه، ولكن شنو اللي خلاها ما مزياناش؟ اول حاجه كتلقاها غير مزربين بها في الفيرمات، كيكونوا كيوكلوها الفيتامينات لي بروتين والبرودويات اللي باش الشجر كيبقى محافظ على راسو وكذا، كيوكلوها مع الغرس الاخر، مفهوم؟ ودغيا كيطلع وكتولي الزيت ديالو بحال اللي كتاكل مثلا شي فاكهه موكلينها،
مثلا ملي كنشوفوا التفاح ولا غليظ، راه ماشي هو هذاك التفاح اللي كناكلو، راه التفاح اللي خصك تاكل غير هذاك الرقيق، هذاك هو البلدي الفري التفاح. اما الاخر راه شبعان برودوياته، هذه هادشي خصك ديرو في راسك. وهكذاك حتى الزيتون دابا راه كيوكلوه، كيعطيو له الماكله باش كينتج وباش كيعطي الانتاجيه الى اخره، وكيعطي المنظر في الزرب. الناس اللي مزربين، هما الناس اللي عندهم الفيرمات كيديروا هادشي من اجل الانتاجيه، مفهوم؟ فملي كندوقوا هذاك الزيت ديال اسبانيا كيضرنا هنا في الحلق، ما كاين والو، مفهومه؟ هذا الزيت ديال اسبانيا ولا الزيت ولا الزيتون مهجن كيكون جاي، حنا كنسميوه ديال اسبانيا، الاكثريه كيجيبوه من اسبانيا الغرس ديالو. الزيت الثانيه انا هي الزيت الاصليه، وهذا الزيت هذه السيد شراها ب 75 درهم حايله، قبل غير في البدايه ديال الزيتون شراها ب 75 قديمه ديال العام اللي فات، ولكن عند من شراها عند واحد دايرها في واحد لكاب كبير مغرق وشد عليها ومخزنها بطريقه ديال احسن تخزين، وانسان كونفيونس. قال لك انا العام اللي فات ضحكوا عليا، هذا العام غادي نزيد ونشريها من عند هذا السيد كونفيونس، ونمشي بحالي عارفو فلاح وما يغشوش وناس معقولين، فهمت؟ وشراها منه بهذا الثمن، والاخر ما كيحبش يبيع الزيت وباع له بهذا الثمن. المهم تفاهموا هو وياه شغلهم هذاك في الثمن بزاف غالي، ولكن 500 ريال زايده. دابا الزيت اللي يكون فيه علمك دايره غير 50 درهم، فهمت؟ باش الا زدت له شي حاجه هذاك من فضل ربي عليك، زدت له تحسبوا صدقه عليك، مفهومه؟ تفاهمنا؟ دابا هنايا المشكل كيطيحوا فيه الناس. الزيت البلديه ديال الشجر ديالنا كتلقاها الزيت الا كانت برقوقيه يعني خضراء، طحنه خضراء كتكلخ في الفم والحلق، كتحس بالفم ديالك بحال قابطولك شي واحد مقبوط، بحال درت شي، بحال اللي كتاكل الكركاع وكيتجمع الفم ويتكلخ هكذاك. الا كليت الزيت بلديه ديال الشجر بلدي ديال القديم اللي جابوه الشجره ديالو كيتنقلوه من الجدود، فالفم ديالك كيتجمد والحلق ديالك حتى هو. هذه البرقوقيه اللي كتكون مطحونه خضراء واللي كتكون مطحونه حلوه، يكفيك انك تذوقها كتشم فيها الريحه غير نسيمه ديال اللوريقات وكتلقاها حلاوه، والريحه ما كايناش، الريحه ما كايناش. وباش تعرفوا الريحه انا غادي نقول لكم، الريحه ملي تذوق تخرج على نيفك. الا كنت من الناس اللي عافيهم ربي من الدخان غادي تخرج على فمك، الا كنت من اصحاب الدخان ما غاديش تعرفها لان الحاسه غتكون عندك ضعيفه، غادي تخرج على نيفك، غادي تشم الريحه ديال الكرطه، هذيك الخنزه ديال الفيتور، هذيك ما تديهاش، هذيك غير خليها ترانكيل. وانا نقول لكم الجهات، واخا راني مطول في الفيديو ولكن غادي نقول لكم الجهات بالبلايص. مثلا بليملا القلعة السراغنة والنواحي عندهم الزيت ممتازة كتشبه الزيت ديال صفرو وتازة، والنواحي ديال عزابة وصنهاجة. ولكن الزيت ديال تاونات، وزيد لهيه كتشبه الزيت من الجهة ديال الناظور والجهة ديال طنجة الى اخره. الزيت ديال البهاليل وصفرو والنواحي كتشبه قلنا الزيت ديال قلعة السراغنة وفقيه بن صالح وفم الجمعة وهذوك الجوايه الفوق ديال الازيلال. فإلا طحنت خضراء كتكون زيت واعرة، وهذه هي كيفاش كنعرفوها، ما كتكونش فيها الريحة. اوكي، ولا طحنت مرقوقيه وما كتكلخ الفم وما كتلقاش فيها الريحة، ما كتخرج من نفخ، ما كتشمش ديك الريحة ديال الفيتور، ما قدرتش تعرف دوز غير من حدا الماكينه وشم الريحه اللي كتضربك حدا الماكينه، هذيك الريحه مركزه اللي كتضربك وما تقرب جربها ما تشمهاش في الزيت ديالك، مفهوم؟ الزيت كتكون حلوه ناضيه، مفهومه؟ وماشي عاود يحشيو لك الزيت لي سيور ودير. حتى الا جيت تشري ترو واحد وحدي راسك، وإلا عطاك شي واحد الذوق من ال5 يطرو بغيت تدي ال5 يطرو بغى يامنك حتى تمخض ال5 يطرو عاد الذوق، لان كيعمرو كيكون فيها واحد النسبه قد هكا ومن بعد كيحشيوها لك. احنا تعرفنا مع بزاف ديال الناس حشاو لهم الزيت وهي ماشي زيت، مفهوم؟ راه كاين واحد المره السيد ديالنا جابها حتى لقيتها محطوطه برا حدا الشجر، قلت له كيفاش هذه زيت؟ قال لي شوف على زيت هذيك واحد الزيت واحد الخنزه ما كايناش. انا راه عندي واحد الزيت هنايا لو كان الاخر نوريها لكم، عنده اكثر من 20 سنه، واحد 24 سنه قسما بالله عندي زيت 24 سنه والريحه ديالها مجهده، ولكن زيت انا عارفها بانها زيت وما جا معنا من اللي عرفناها يعني، ما هي مخزنه جديده زيت ماشي لعب يعني، هذا هو. وعندي شويه ديال السمن في عمره من 2002 يعني راه عمر
فهمت؟ هاد الحوايج هادو كيخص الانسان يديرهم معاه. اللي قال هذاك الا متنا ما غاديش نموتوا كاملين، تبقى للناس اخرين حتى الا متنا حنا. المهم خزن شي حاجه اللي كونفيونس كتنتجها انت ولا انتجها شي واحد كتعرفو، كونفيونس بزاف. تحياتي للجميع، وهذا الشيء قلناه غير باش استهلك بلا ما تهلك. وردوا بالكم على راسكم، راه الغش كاين والمعقول كاين، واهل الغش توم ولاو كيتجبروا، واخا المسؤولين كيحاربوا فيهم، ولكن راه مصيبه. وحتى كاينين بزاف ديال المواد نهضروا فيهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم تحياتي، السلام عليكم، الى اللقاء.